ممنوع شحن جواهر لعبة فري فاير في الجزائر نهائيا. كما سمعتوا خاوتي، كيف يقول غليزان ممنوع نشحنو. كما على بالكم خاوتي، حنا كنا نشحنو بأوريدو، أوريدو راهي تحت صيانة، سما قادر ترجع وقادر ما ترجعش، حنا وحظنا. وزيد هنا خاوتي كان طريقة واحدة أخرى، كنا نشحنو ب les cartes وهمية كيما ريدوت باي، عملات رقمية. هذوك زادوا منعوهم في الجزائر، قال لك اللي نحكمو يشحن بهم ولا يشري فيهم يا يدخل الحبس يا يخلص غرامة مالية. وانا راهم يضحكوني غير جماعة هذوك تاع يقول لك عندي جوجل بلاي امريكي. اخينا برك ما تستهبل فينا، يرحم بابك. كيف هذا جوجل بلاي امريكي ما تجي تشحن فيه 100 جوهرة ضرب حياتك كامل؟ يا خلينا صاحبي، يرحم بابك. وخاوتي جبت لكم حل باش تقدروا تشحنوا بويا باس في الجزائر، وانا ندير مشروع كذلك، غادي نولي نبيع بويا باس ب100,000. خويا تشري ما تشري، تقوليش غالية، تشري ما تشريش دبر راسك، راني غير نقصر برك خاوتي. المهم خاوتي ان شاء الله يفتحوا لنا اريدو ويرجعوها كذلك تشحن بال ID كما كانت من قبل. ورانا حنا ثاني صناع محتوى الجزائريين دوك نزيدو نهضروا مع المطور صالح، وان شاء الله ترجع كما كانت من قبل وكامل الناس تقدر تشحن. والمهم خاوتي انا راني نوزع من الجواهر تاعي، كيما على بالكم راني نوزع تقريبا 40,000 جوهره، 30,000 جوهره في الشهر، نبعث ليهم كامل بويا باس ونزيد نعطيهم الاكواد. وين راني نوزعهم؟ على بالكمش راني نوزعهم في ال live على تطبيق الكيك. اي ليكم قناتي على تطبيق الكيك، مرحبا بكم، يوميا نفتحوا بثوث مباشره وتهلاو.